المشاهدين، عزيزاتي المشاهدات، حصتكم راب نيوز كيما العادة راهي بدات. جا رمضان وجاو برامج الترفيه، حصص ومسلسلات و caméra cachée ويعطيه. كيما كل عام الدبزة على ال prime time، جيب sponsor معاك نعطوك كاع الوقت اللي كاين. منتجين كاع العام ما يبانوش، ومين يجي رمضان فجأة يديكوا الفانوس. سيناريو في يومين يتصور 5 أيام، يتمونط على المعايير اللي تحرم الصيام. ابقوا معانا، حلقة اليوم الطويلة، نروحوا نديروا دورة لمراسلنا سي بوسطيلة. عيا ومعايا نديروا دورة في الكواليس، وين مدير الإنتاج يمشي كيما الجواسيس. مخرج ما قاري سكريب ما والو، خونا الممثل ما حافظش مازالو، نجمة الشباك والماكياج غي شقالو، في HMC مع لابيوز الهضاري دارو. خويا راه زعفان بزاف اليوم قدام داري جاي، واقف وغضباني شالي بيدو كيما دي جاي. بالك خويا راك تغلي تقول شي إبسة، شكون اللي غلاك وخلاك تبولط وحدك comme ça. قرا في قهوة وحدي ناضولي كدمات، ال régisseur ما كانش وين رام الخدمات. فهمتوا علاش ال qualité في الحضيض، كل ما يجي رمضان يا سيدي نعاود نهضر من جديد. مسلسلات مقيومة بالملايير، في الورقة محسوبة فيلا وفي الواقع فرش الحصير. منتجين داروا ثروة في الميدان، كلهم رابح والخاسر هو الفنان. لو كان غير جيتو ديروا حاجة في المعقول، خطرات كي نكون نتفرج المخرج يبان لي مهبول. السلام عليكم، وتهدنا شوية ملي بدات الحصة وانت تتهم فيا. انا المصروف اللي يخرج كاع يتمركا، الممثل المعروف عندي يلبس غير الماركة، ومسكين هذاك اللي راه عادة يربي في الريش، لا بغى يلعب باطل صح باش نخلص ما عنديش. اكتشاف المواهب بحد ذاته موهبة، surtout لا كانت سمراء وسميتها وهيبة. الانتاج حاجة راه صعيب ماشي ساهل، 25 ساندويتش في النهار يا واحد الجهل. راني نجاهد باش نلقى les fuites، عفوا باش نلقى الفريت بورخسه والخبز جديد. انا جاهل ياك واحد الخاين، ماشي كاع بصح كيما دا المخلوق عيطه كاين. ربي يهدينا راهم يغيضوا les artistes، قالك في الجزائر كاين ازمة نتاع les scénaristes. جيب من الترك سخن الطاجين مليح، ودمر للمواطن سلعه محروقة وضربها الريح. ضيف اليوم كاتب كيما راه يقول، دير clown في العاصمة لا باغي تولي مقبول. ما يعترفوا بالمعاهد ما يعترفوا بجامعات، قريت الدراما والمناهج نعرف كاع الكلمات. درنا المسرح المحترف في الهاوي الحكاية بدات، كاتب قصينا افلام ومعالج مسرحيات. شحال من منتج عطيتو نص وقال لي قارا، كاين لجنة الانتقاء هي اللي لازم تطالع. واللي شكون اللي في اللجنة تعرف المشكل وين راه، نصك اذا ما ترماش روح حوس شكون يقراه. كلش باين غير اللي ما بغاش يشوف، باغي تفهم الفيلم اتفرج السي المخلوف. ولا الطبيعة شركة التوزيع demander sponsor باش يخلص الجميع. Oui سياستنا واضحة، شركتنا لازم تربح ولا رابحة. باغي تفوت سيدكم خلص انت les frais، المفاهمة كي تكون هذا هو le vrai. جيب sponsor اتصال ولا transport، d'affiche tiktokeur ولا chanteur. ما يهمنيش انا تهمني l'audimat، في رمضان نبغي ندخل المصروف j'en ai marre. حكيتو على كلش ونسيتو النوات، الفنان ما جبتوش اللي كالي الهروات. شحال فيك في الطولة وشحال عندك من كا، تلعب دور البطولة باش تنوض العركة. في ال social media يبقوا يسبوا فيك، اللي ما يتحقق بالفن يتحقق بال polémique. أما الآن نروحوا للشكايات كيما عودناكم نحكوا لكم حكايات. باغي نمثل في الفيلم احبابي، وباغي نولي acteur كبير، وراني نضلي في الجيم احبابي وداخلها غير ريجيم. يا وباغي نمثل في الفيلم احبابي، وباغي نولي acteur كبير، وراني نضلي في الجيم احبابي وداخلها غير ريجيم. نعرف نبكي خوتي وضحكتي كي شابة، نعرف نبكي نعرف نبكي، يعرف يبكي يعرف يبكي. لا يلغولي التركي قاري المسرح هبة، لا يلغولي التركي التركي، لا يلغولي التركي التركي. كاريزما تاع واحد قتال، قاري المسرح وعندك la voix هبال، تضحك وتبكي وتناسب كل الاعمال. بصح الشرط الاساسي هو شحال عندك من K في الانستا، قول شحال. اذا معروف غادي تخدم بلا مان، بصح لا ماشي معروف غير اقطع الامال. والان في ركن قلبي وقلبك عند ال boucher، اللي عقله راه مبوشي واللي قلبه راه متوشي. تقدر تعبر ولا تقول ولا تبكي، كاع les sentiments اللي في الكون فرخهم وارتاح. تبغي الصح مين نشوفك قلبي يدوم الطح، يضرب ضربه يغرقني في عشقك علميني نسبح. ديري لي casting خليني نبدع، في خزرتك نتودر تبحر كي نرجع. الزين تاعك رجعني نهترف في الليل، راني مستعد نضحي بكلش عليك. يا مخلوقه خليني نديرك معشوقه، يا برقوقه قلبي تهرس كيما البوقه. ممثلة عمري ممثلة، قول بوبية مصنوعة تمشي بالبيرة. شابة الشيرة شابة الشيرة، بالرومانسية تتمشى دارت مشكلة. استغل هادي غادي نبداها لك، شكون كذب عليك وقال لك باللي نلهالك؟ خويا راك مريض بزاف ماشي شوية، طويل كيما الساف روح عليا خير ما نزعف. دير مزية راك تقلق فيا، داير كي داندو la couleur teintée، طايح رونالدو ضلوعه كيما سانتي. أعزائي المشاهدين كما كنتوا تشوفوا معانا حصتكم راب نيوز واللي كان معاكم أنا. نشكر حسن الاستماع خوتي، نشكركم كاع. إلى ذاك الحين غادي نديروا اجتماع نهضروا فيه على الموضوع اللي غادي نطرحوه في العدد الجاي باش نتوما تسمعوه. خوتي راسلونا حنايا نشاوروكم على rapnewswa@gmail.com.